بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلنا قرآنا عربيا لعلكم تعقلون ونحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبل لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر الكوكب والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياي على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إن إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وأخوته آيات للسائل قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف واطرحوا أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعد قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الحب يلتقطه بعضه السيارة إن كنتم فاعلين قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف إنا له لناسون أرسلوا معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال إني ليحزنني أن تذهبوا بي وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم غافلون قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون فلما ذهبوا بي وأجمعوا أن يجعلوا في غيابة الجبن وأوحينا إليه لننبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا وصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا والدا فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأثروا بساطا والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بأس دراهم معدودة وكانوا به من الزاهدين وقال الذي اشتروا من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا يوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما كذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت حيث لك قال معاذ الله إنه ربي هذا المثوى إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه وكذلك نصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن وأو عذاب أليم قال يا راودتني عن نفسي وشهد شاهد من آلها وإن كان قميصه من قبول فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر وكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف قال أنا هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة من المدينة امرأة على العزيز تراود قتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كلا واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهم فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت هذا لكن الذي لمتنني فيه ولقد رابته عن نفسه فاستاذن ولئن لم يفعل ما أمره ليسجنن ولا يكون من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدورني إليه وإلا تدر عني كيدهن أسبو إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه أيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدا من بعد ما رأوا الآيات ليسجننهم حتى حين
ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني آزر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا وتأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني إن ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وفي بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آباء إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله أدنا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون يا صاحب السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم آباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحب السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر ويسلبه لا يأكل الطير فتأكل الطير مما مراتي وقضي الأمر الذي فيه وتستفيان وقال الذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربي فلبث في السجن بضع سنين وقال الملك إني أراك 7 بقرات ثمان يأكلن 7 عجاب و7 سنبلات وحضر وأخرى يابسات أيها الملأ افتوني في رؤياي إن كنتم للرؤياي تعبرون قالوا أضغاث أحلام وما نرى بتأويل الأحلام بعالمين وقال الذين نجا منهم ما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون يوسف أيها الصديق وافتنا في سبيل وقرات 8 يأكلن 7 جاف وعسب سنبلات حزن وأخرى يابسات لعل يرجعون إلى الله لعلهم يعلمون قال تزرعون 7 سنين دابا فثم فذروا في سنبله إلا قليل مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلون ما قدمتم لهن إلا قليل مما تحسنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاثون وفيه يعسرون وقال الملك ائتوني به ولما جاء الرسول قال ارجع إلى ربك واسأله بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إذا راودتن يوسف عن نفسه ولنقل حاشا لله ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز الآن عزز الحق أنا أردت عن نفسي إنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخنهم بالغيب أن الله لا يهدي كيد الخائنين وما أبرئ نفسي إلا النفس إلا أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم وقال الملك ائتوني به أستخلص لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء ويصيب من رحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولا أجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون وجاء إخوة يوسف قد خلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون ولما جاءهم بجانب قالوا ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون قالوا سنراود عنه أياه وأباه وإنا لفاعل وقال لفتياته اجعلوا بضاعة برحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل وأرسل معنا أخانا نقتل وإنا له لحافظون قال هل آمنكم عليه إلا كما آمنتم ولا أخي من قبل والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين ولما فتحوا فتحهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونفذ وأخانا ونزداد كيل معين ذلك كيل يسير قال أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم ولما آتوا موثقا قال الله على ما نقول وكيل
قال وقال يا بني قال ادخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء الحكم لله الذي توكلت عليه فليتوكل المتوكلون ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم قال ما كان يغني من الشيء إلا حاجة في نفس يعقوب قصدها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما دخلوا على يوسف أبى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون فلما جاء ولدهم بجانب قال لا سقاية في أهل أخي ثم أنا مؤذن أيتها الأعير إنكم لسارفون قالوا أقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا بذيم قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا صارفين قالوا فما جزاء إن كنتم كاذبين فقالوا جزاء بوجد من أهله وهو جزاء وذلك نجزي الظالمين فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخي ثم استخرجها من وعاء أخي كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا إن شاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسر يوسف بأخيه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تسبون قالوا يا أيها الذين له أبا شيخا كبيرا فخذ أخذنا أحدنا مكانه إنا نراك من المؤمنين قال معاذ الله أن نأخذ علما ولا موجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله فمن قبل ما فرطتم من يوسف ولن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله بي وهو خير الحاكمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسعى للقرية التي كنا فيها والعير التي قبلنا فيها وإنا لصادقون قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا صبر جميل قال صلى الله أن يأتيني من بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم ونولى عنهم وقال ما يا أسف على يوسف وابيضت عيناه من الأذن وهو كظيم قالوا تالله تفتو تذكر يوسف حتى تكون حردا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وأذني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون يا بني يذهبوا وأتثوا من يوسف وأخي ولا يتيأسوا من روح الله إنه لا يأس من روح الله إلا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر جئنا بما بضاعة مزجاة فأوفي لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف أخي إذا أنتم جاهلون قالوا إنك أنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتقي ويصبر وإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تسريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين اذهبوا بقميصي قال هذا فالقوا على وجه أبي يأتي بثيرا وأتوني بأهلكم أجمعين ولما فصلت العين قال أبوهم إني لا أجد ريح يوسف لو على أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم ولما أن جاء البشير ألقاه على وجهه وارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف نستغفر لكم من ربي إنه هو الغفور الرحيم فلما دخلوا على يوسف أبى إليه أبويه قال ادخلوا بمصر إن شاء الله آمن وأرفع أبويه على العرش ويخروا سجدا وقال يا أبتي هذا تأويل يا من قبل قد جعل ربي حقا وقد آثر لي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف بالمشاء إنه هو العزيز العليم الحكيم
ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض وأنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك ما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو أردت المؤمن ولو وما تسلم إليهم من أجل إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها موردون وما يؤمن أكثر بالله إلا وهم مشركون أفامنوا أن ذات مغاشر من عذاب الله يوتيهم الساعة بغضا وهم لا يشعرون قل هذا سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة وأنا من المتبعين وسبحان الله وأنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى فلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم لدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا من القوم المجرمين لقد كان في كثير عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه ولا تفسير كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.